بصوا شايفين، نزلني من البيت وقال لي لازم انزل اتمشى في المطره. شوفوا الشوارع. لا المطره المره دي هي دي تاني مره تمطر السنه دي، بس غزيره غزيره. تعالوا هنتمشى بقى كده. تمام. اتبليت ولا لسه؟ هنروح كده ولا خلاص لسه؟ ايه؟ نروح دلوقتي. ليه مش انت اتبليت مش عايز تتبل؟ خلاص تمام ولا لسه في تاني؟ عايزة اتمشى هتتمشى فين يا ابني؟ اتمشى في اي حته. يلا يلا نرجع يا محمد. انت ليه عايزه تروح البيت بالسرعه دي؟ عشان شكلك اهو يلا همشيك شويه كمان. نروح على الشارع. اهو يلا اتمشى عند حد الرصيف بس ونرجع. لا كفايه كده. تنزل لوحدي احسن. لا مش هتنزل لوحدك. يلا على العماره اللي احنا ساكنين فيها. نروح العماره اللي احنا ساكنين فيها، روح عليها على طول مش هنتمشى تاني. انت هتخسر ايه؟ هخسر ايه؟ هغرق ميه وهعيا وانت هتعيا. طب انت امشي هنا طيب. هو المفروض ان انا امشي وراك كده؟ طب هتخلص امتى يا حبا في المطره؟ يلا على البيت. ها حسب الميه هنا غزيره. تعالى تعالى من هنا. تعالى كده على مهلك. كده يا محمد. يلا تتغرق على فكره بالميه مش من البحر. يلا امشي بقى خلاص. ما انت بقى خلاص هتخاف عليه بقى اتبليت. خلي بالك خلي بالك تقع. احمد واخيرا وصلنا. احنا كده وصلنا البيت الحمد لله. خلاص عايز تطلع؟ اللهم صيدا نافعا يا رب العالمين. اللهم اصلح حالنا وحال اولادنا يا رب. جو تلج تلج كده. حلو لما اتبليت وهدومك كلها اتبلت. انت كده انبسطت ارتحت انت كده. ايه حبك في المطر؟ انا ما اعرفش.